واش عمرك سولتي علاش الرقم 13 كيتعتبر من اخطر وارعب الارقام في العالم؟ الحقيقة صادمه بزاف. الغرب كيكرهوا هذا الرقم وكيقولوا عليه الرقم المشؤوم. مثلا في لوطيلات الكبار الا كانوا عندك 20 طابق عمرك غادي تلقى الطابق رقم 13 في l'ascenseur. في روما كانوا السحارات ملي كيبغيو يمارسوا الطقوس ديالهم كيتجمعوا غير 12، حيت كانوا كيعتبروا باللي الرقم 13 هو الشيطان. في الثقافة الاسكندنافية ملي كيديروا حبل المشنقه كانوا كيحزموه ب 13 حزمه. كاين اللي كيقول باللي سيدنا ادم عليه السلام كلا التفاحة في نهار 13، وحتى قابيل قتل هابيل في النهار 13، وحتى شركة التامين في لندن ما كيقبلوش يامنوا على شي سفينة الا كانت في البحر في النهار 13. السبب ديال هاد التشاؤم كامل كيرجع لواحد الجماعة سميتهم السرايان. كانوا في بداية المسيحية كيامنوا باللي الأرقام عندها قوة خفية، وكان ممنوع أي واحد يخدم في نهار الحد إلا جا موافق مع 13، وحسب معتقداتهم اللي كيخدم في ذاك النهار كتجيه لعنة.